سيادة الرئيس، أرجو أن تستمع إلى هذه الاستغاثة، أرجو أن يتسع صدرك. أنا عارف إن مشغولاتك كبيرة جدا، لكن أرجو من أحبابي أن يوصلوا هذه الاستغاثة إلى سيادة الرئيس. سيادة الرئيس، أنا اسمي الدكتور جودة محمد عواد، أنا حاصل على دكتوراه في المناعة والتغذية سنة 1995، خرجت من كلية الطب وخدت دبلوم باثولوجي دبلوم بطن. أنا الدكتور جودة محمد عواد بدي محاضرات في القوات المسلحة وفي الشؤون المعنوية. الدكتور جودة محمد عواد بيخلص لله ولبلده، بيحب بلده. دكتور جودة محمد عواد المفروض ان هو وقع عليه الظلم مبين. الظلم ده انه في بعض القنوات اخذت صورة الدكتور جودة وركبت عليها صوت وبدأت تبيع عليها منتجات. طبعا الدكتور جودة ما سكتش، انما الدكتور جودة قدم ببلاغ للنائب العام ومباحث الانترنت، وقدم ببلاغ للمسؤول عن الاعلام، وقدم ببلاغ للرقابة الدوائية. 3 محامين بيلفوا في قضايا لكن مش عارف انتصر. وبدل ما نقابة الاطباء المصرية تقف جنب الدكتور جودة وتسانده على الظلم اللي وقع عليه، لا، بتكمل عليه وتديله حكم بالإيقاف. أنا طمعان في كرم سيادة الرئيس إنه يتدخل، لأنه والله العظيم وقع ظلم علي، وإذا ثبت إن لي أي علاقة مع أي إعلانات أو أي منتجات أنا مستعد لأي عقوبة. برجاء يا سيادة الرئيس أن تتدخل، أرجوك تتدخل لإنقاذ أخ من إخوانك ومحبينك، حد بيحب مصر قوي قوي ومستعد يعمل علشان مصر أي حاجة. يا رب نوصل الاستغاثة دي للرئيس. شكرا لك يا سيادة الرئيس، وأتمنى من الله سبحانه وتعالى أن ترد على استغاثتي. شكرا لك.